Hello, how are you? Welcome to my channel. In this video unboxing and start like and share and subscribe and comment. سويت المقدمة بالانجليزي، it's okay. طبعا حبايبي، مثل ما تعرفون، البارحة كان يوم عيد ميلادي، فوصلتني هدايا، فقلت خليني اسوي لكم unboxing واراويكم شنو الهدايا اللي وصلتني. طبعا هاي الهدايا من اهلي. تعالوا خليني نشوف شنو الهدايا اللي وصلتني. طبعا حبايبي، هاي الهدايا من امي واختي. يلا تعالوا خلينا نسوي unboxing. انا الهدايا شايفتها، بس يعني قلت اراويها لكم، ويلا خلينا نبلش. طبعا اول شيء نبتدي بامي، هدايا امي. اول شيء هاي العلاقة هدية من امي. يلا خلينا نفتحها. شوفوا، طبعا امي جابت لي ملابس. هذا تراك، هذا طبعا صراحة نشوف حتى كيس ما مفتوح. طبعا انا البارحة ما فتحته، قلت قدام اتصل افتحه، فهسه كلش متحمسة. خلينا افتحه. انا شايفته بس يعني ما فتحته، فيلا خلينا نفتحه سوا. كلش متحمسة. شوفوا، حتى الكيس ما مفتوح. شوفوا، هاي هدية امي حبيبتي. شكرا ماما حبيبتي على الهدية، الله يحفظك الي بعد قلبي، ان شاء الله بيطول بعمرك. انتوا امكم او اهلكم يجيبوا لكم هدايا؟ اكتبوا لي بالتعليقات. حبيبتي ماما، والله كلش حلو، wow. طبعا هاي بيجامة اول شي، هاي بيجامة. شوفوا، يصير لونها ابيض وبيها هيجي شلون شجر لون برتقالي. خلينا نشوف هذا الثاني. okay، الله، حبيت حبيت. شوفوا هذا التراك كلش حلو، يصير oversize، يصير white، جميل جدا، حبيت. هاي هدية أمي، كان تراك كلش حلو، أقيمه 100%. صراحة لا تقييم، حتى ما أقدر أقيم، هدية كلش تخبل. هاي الهدية الأولى من أمي. هسه خلينا نكمل هذني بقية الهدايا. حتى هاي الهدية، هاي هدية من أختي. طبعا أول شي هنا عندنا عطر، أختي جابت لي عطر، شكرا. هذا عطر، وهنا عندنا هاي هم عطر للجسم. خلينا نسوي unboxing لهذا. شوفوا حبايبي، عطر مكتوب عليه أسد. okay، شكرا. طبعا أنا كلش أحب الهدايا. okay، هسه هاي هدية اختي خلصنا من عندها، بقى لنا هذني. افتح هاي او هاي؟ اختار وحدة. راح افتح هاي. okay، نفتحها. شوفوا حبايبي، هنا عندنا هاي الدشداشة، يعني فستان كلش كلش يجنن، حبيت. شوفوا حبايبي، طبعا هاي دشداشة. شوفوا شوفوا الفصال، شوفوا الجمال، شو منا بيها ذني، كلش حبيت. طبعا هاي هدية من اختي، حبيتها، حتى لونها حلو. طبعا هاي بيها هذا ما لابوبو، هذا لابوبو هذا، الله كلش حلو هاي. طبعا اني ما يعرفني كلش احب الفساتين يعني والدشداشات اللي البيتية، كلش احب الدشداشات، فهاي اكيد راح البسها ان شاء الله. هي هاي كانت هدية اختي. طبعا هسه نكمل ال unboxing، راويتكم الهدايا، بقت هاي اخر وحدة. يلا خلينا نفتحها. okay، شنو بيها؟ شوفوا، هم كذلك بيها فستان. هاي الدشداشة مال البيت. طبعا اني جابوا لي دشداشات لان انا احب، يعرفوني اهلي يعني احب الدشداشات. وهاي صار oversize، باعوا، oversize عريضة، حبيت، واحدة أحلى من الثانية. هاي هم دشداشة، شوفوا حبايبي، طويلة، وأنا هم كذلك أحب الطويل. طبعا هاي هدية من أمي حبيبتي، شكرا يا بعد قلب على هالهدية الحلوة ماما حبيبتي. ضمها، خلصنا من هاي الهدية وبس، بعد ماكو هدايا. طبعا شسمه، بقية أهلي هم إن شاء الله يجيبوا لي هدايا، بس مو هسه، فهم أكيد لما يجيبوا لي هدايا هم راح أسوي فيديو عليهن وأسوي unboxing. صار عمري 17 سنة، وهذا اللي كانت الهدايا راويتهن لكم، مال أهلي، بس يعني أهلي جابوا لي هدايا، راويتهن، سويت unboxing وخلصت، بعد ما عندي أي هدايا. وشكرا على المشاهدة ومع السلامة.